سلامتي، مثل ما ودعت تلاقي ان شاء الله بيرجعوا لك بالسلامة يا حق. الله يسلمك عمتي. تقبرني حط لك لقمة تكسر السفرة فيها. مو جاي على بالي اكل. مشان صحتك لك عمتي ما بيسوى. خلص هلا باكل بالشغل. قومي يا بنتي قومي، خدي كاسات الشاي وفناجين القهوة، حكم ما بنعرف مين بيجينا هلا. مالي حسنانة أعمل شيء، حاجتي كل هالأيام وأنا واقفة على كعاب رجلي، وعلى قولة خدي يا سعدية وهاتي يا سعدية، روحي يا سعدية وتعي يا سعدية، تعبت يا مزبوط تقبريني، الله يعطيك العافية، تعبتي كثير انت، بس ما بنعرف مين بيجينا من الجيران مشان يقلونا مثل ما ودعتوا تلاقوا. إن شاء الله القريضة، طق قلبي من الناس، لسه نخلص من النسوان بيجونا الرجال، اهلكت. مثل ما بدك، اعملي اللي بريحك، إذا كنتي حاسة حالك تعبانة فوتي على أوضتك تسطحي لك شوي. مالي قلب فوت على أوضتي بعد ما سافر ابن عمي، حاسة البيت كله كأنه غمامة سودا بعيوني من بعده يا عمتي. إن شاء الله بيرجع لك بالسلامة تقبريني، لا تقولي إلا رجعوا، حاكم الأيام عم ترقد رقيد، وغيبتهم إذا فلقت حالها فلقت حالها 10 12 يوم روحها رجعة. ايه عمتي تقبرني شو بدها؟ بدكم شيء قبل ما اروح الشغل؟ اليوم ما بدنا شيء تقبرني. وينك خالد؟ انت وراجع المسج بلنا معك شيء اكل نتنقرش فيها. ايه على راسي مرتخي على راسي.